السلام عليكم البنات اخوتي العزاز، كديري لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانت على صحة جيدة. اليوم جبت لكم طريقة تحضير الدجاج بطاطا حلوة خيجو، كتجي بنينة والمذاق ديالها رائع بزاف. غادي تعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا جرس اللون الاحمر وخليوا like اكثر اكثر. شكرا لكم على المشاهدة و commentaire لا خطكم عليا. مرحبا بكم عندي في قناتي. غادي ندوزو المكونات وطريقة تحضير ان شاء الله، تبعوا معنا من الاول حتى الاخر. اولا عندنا بطاطا حلوة حمراء، خيجو يعني جزر، بتلة، الدجاج على حسب عائلة ديالكم. انا درت غير الطرفان، انتم عارفين الدجاج الغلا والغلا، ولكن الحمد لله. عندنا قزبر والتومة والزيت نباتية، الحرقم، تكون جبر، فلفل اسود، ملون غذائي، ملحة. غادي نخليكم المكونات مكتوبة العربية. غادي نديرو الطريقة بسم الله. غادي نضيفو الدجاج كما قلت لكم حسب عائلة ديالكم، التومة، زيت نباتية، ممكن تعويضها زيت العود يعني زيت زيتون، التوابل كما قلت لكم سكنجبير، الحرقم، ملون غذائي، فلفل اسود، الملحة، القزبر. غادي ناخذ البتلة نقطعوها على شكل مربع، غادي نحطو على في الطاجين، غادي نضيفو شوية ديال الماء، نغطيه، نخلط تحر شوية، نرجع معكم ان شاء الله. غادي نديرو الخضر نقوها بطاطا حلوة، ضروري تنقي الخضرة وتغسلوها مزيان صافي. من بعد غادي نقطعو البطاطا الحلوة بهاد الطريقة، نحطها في الماء. كذلك عندنا خيجو يعني جزر، طيب غادي نقاها بهاد الطريقة. غادي نغسلوها مزيان وغادي نرجع معكم ان شاء الله. صافي من بعد الخيجو قطعناه على 4، نتوما على حسب تنقطعو غليظة ولا رقيقه ولا على شكل دائريه، ماشي ضروري نقطعو. انا خيجو انا قطعتها على 4، بطاطا حلوة كذلك قطعتها على 4 حتى هي. صافي نغسلها مزيان ونرجع معكم ان شاء الله. غادي ندوزو الطاجين، غادي نحركوها مكونات جيدا بهذه الطريقة، وغادي نغطيها عاوتاني نخليها تطيب على خاطرها ونرجع معكم ان شاء الله. من بعد غادي نضيف الخضر يعني بطاطا حلوة وخيجه يعني جزر. غادي ناخذ بطاطا حلوة الحمراء جوانب بهذه الطريقة كتلاحظوا معنا في الصورة، وكذلك خيجو جوانب. جربوها ردوا لي اخبار، كتجي بنينه الطريقة ديال الدجاج بطاطا حلوة وخيجو، جربوها. صافي درنا شوية ديال الماء، غادي نغطيها، غادي نخليها تطيب على خاطرها ونرجع معكم ان شاء الله. من بعد جينا المعلقة درنا البلون فوق منها بهذه الطريقة، غادي نضيفو القزبر شوية فوق منها. صافي غادي نغطيها نخليها تشرب شوية ديال البلون ونرجع معكم ان شاء الله. انا كيعجبني البلون ديالهم، كل واحد كيعجبو البلون. صافي البنات ها هي الطاجين، ها هي طابات بالصحة والراحة. كنتمنى تعجبكم هذا الفيديو، ديروا like وردوا لي اخبار. بالصحة والراحة.